السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما من جديد. اليوم درنا لكم هذا la vidéo خوتنا مخصص les bahuts، c'est tout. تفضلوا معنا خوتنا، جبنا لكم هذا ال bahut كما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 4 portes plus tiroirs خوتي. numéro 8 خوتنا، bahut numéro 8، السعر تاعو 11 مليون و800 خوتنا. métrage فيه 1 متر 80، قاعدة زجاجية fumée كما راكم تشوفوا. درنا لكم انا خوتنا ال biseau زداج تاعو ما شاء الله خوتنا. عندكم فيه 4 portes خوتي plus tiroirs. حاب يقول يرفد لكم ما شاء الله خوتي. نروحوا خوتنا للثاني، تفضلوا معنا. جبنا لكم bahut numéro 10 خوتي، يتمشى les numéros هذوما les bahuts خوتنا اللي عندكم فيه 3 tiroirs plus 3 portes خوتنا، اللي مرفود على القاعة في الاتر، يعني حاجة très très bien finie خوتنا، مخدوم بشبيكه لهنا كيما راكم تشوفوا فيه، toujours en hêtre خوتي. السعر تاعو خوتنا 10 ملايين و800 خوتي مع النقل والتركيب خوتنا. نروحوا نزيدوا خوتنا هذا الموديل، تفضلوا معنا. bahut numéro 3 خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه في royal، مرفود على القاعة. عندكم فيه 3 portes خوتنا، يرفد ما شاء الله خوتي، plus deux tiroirs خوتنا، فيه قاعدة زجاجية noire خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، miroir تاعو عالية ما شاء الله خوتي. راهو في التخفيض خوتنا، السعر تاعو 11 مليون و800 مع النقل والتركيب خوتنا. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم هذا ال bahut simple كيما راكم تشوفوا فيه، فيه 4 portes خوتنا، فيه les étagères داخل خوتي، plus tiroirs، toujours en hêtre خوتي. السعر تاعو 8 مليون و 100. فيه ال LED هنا خوتي يشعل ب les LED، قاعدة زجاجية fumée، ال miroir تاعو خوتنا الزجاج تاعها ما شاء الله très très bien fini، finition ما نحكيلكمش خوتنا، عند اثاث ثقة كون عند تلقاو design وصحة و finition خوتي. تفضلوا معنا، جبنا لكم هذا ال bahut خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يتمشى بيه ب la jointerie تاعو تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر تاعو خوتنا 19 مليون و800 ensemble اللي فيه خوتنا 4 portes plus 4 tiroirs. خدمنا لكم انا arrondi خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، قاعدة زجاجيه، درنا لكم ال motif تاع ال vide هذا في المراية تاعو مع النقل والتركيب خاوتنا toujours. زيدوا تفضلوا معنا، جبنا لكم هذا ال bahut خاوتنا métrage فيه 1 متر 50، bahut numéro 18 خاوتي. درنا خدمنا لكم بالرخام، درنا له miroir تاعو ما شاء الله خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها، plus deux tiroirs خاوتنا toujours en hêtre. لكم deux portes خاوتي من تحتها، يعني يشارجي لك ما شاء الله خاوتي. نزيدو نروحو لهذا الموديل خاوتي، كان يواسي 11 مليون و 100 خاوتنا، راهو السعر تاعو 9 ملايين و 800 اللي فيه 3 portes plus deux tiroirs خاوتنا، اللي يرفد لكم ما شاء الله خاوتي. قاعدة زجاجيه خاوتنا toujours، اللي خرج تحفة ما شاء الله، finition ما نحكي لكمش خاوتي، يعني design هذا ال motif كيما راكم تشوفوا لهنا، يعني simple و très très bien fini خاوتنا. عند اثاث ثقة كون راح تلقاو صحة و finition. زيدوا تفضلوا معنا خاوتنا، جبنا لكم هذا ال bahut كيما راكم تشوفوا فيه خوتي، اللي بزاف شباب خوتي، خدمنا لكم arrondi كيما راكم تشوفوا. عندكم فيه 4 portes في ال hêtre plus خوتنا deux tiroirs، قاعدة زجاجيه fumée خوتنا. السعر تاعو خوتي 11 مليون و800 مع النقل والتركيب. جبنا لكم هذا ال bahut خوتي royal اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتنا، في 4 portes plus 4 tiroirs، خدمنا لكم style Louis-Philippe تحفة ما شاء الله، très très bien fini خوتنا. ال métrage تاعو فيه 2 متر. عندكم خوتنا ال miroir تاعو مخدومة ب l'incision كيما راكم تشوفوا فيها، خدمنا لكم toujours coupe 45. السعر تاعو خوتي 13 مليون و800 مع النقل والتركيب خوتنا. جبنا لكم هذا الموديل تاعي، تفضلوا معنا. الموديل هذا اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتي، كبير ما شاء الله، métrage تاعو فيه 633 خوتنا. عندكم يحتوي على 4 portes خاوتنا plus deux tiroirs. يرفد ما شاء الله خاوتي. درنا لكم قاعدة زجاجيه برونز خاوتنا، خدمناه لكم خاوتنا لنا بال biseau كيما راكم تشوفوا فيه. ال métrage تاعو 2 متر 33 خاوتنا، والسعر تاعو خاوتي 12 مليون و800. خاوتنا كنتو يعني مع la vidéo دي تاع spécialement les baillots خاوتنا، ان شاء الله يكون عجبوكم كيما عجبونا حنايا خاوتي. وما تنساوش ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا، وبارطاجيو هاد la vidéo خاوتنا ال maximum خاوتي. واللي عليه كاش حاجة خاوتنا غير يتصل. تفضلوا معايا خاوتنا، جبنا لكم un kit هذا عفوا كيما راكم تشوفوا فيه égyptien خاوتي، بزاف شباب تحفة ما شاء الله خاوتنا. ال métrage تاعو 2 متر 20، يحتوي على 4 portes plus 4 tiroirs خاوتي. خدمنا لكم un design هنا تدريجي خاوتنا، style امواج، على شكل امواج، اللي يجي متناسق مع ال miroir تاعو خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله. الزجاج تاعو نمناوكم ما شاء الله، قاعدة زجاجيه fumée plus la janterie تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها deux portes، trois étagères، تحفة ما شاء الله خاوتنا. السعر تاع هاد le kit خاوتنا 19 مليون 800 مع النقل والتركيب خاوتنا. ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتي، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ان شاء الله ما كناش ضيعنا لكم وقتكم. سلام.